عالم عجيب. في آيات قرآنية زي آية مثلا والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. آية مباشرة صريحة في مدلولها الحرفي حكاية تمدد الكون. كلمة وإنا لموسعون يعني لغاية دلوقتي عمالين نوسع، وإنا لموسعون دلوقتي وبكرة وبعده، يعني العملية مستمرة، الاتساع الكوني مستمر، توسيع الكون مستمر. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. حتى كلمة السماء بنيناها لأن مسألة معمار، زي ما حكينا في حلقة من الحلقات، ده معمار مش مجرد يعني. أيضا آية جميلة قوي، إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. وآية تانية برضو عن إمساك السماء، ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. دي برضو إشارة على إن هي لازم هتقع بس منتظرة إذنه. فحكاية الإمساك بالسماوات وإنها إذا زالت هذه القبضة ما فيش أي قبضة هتقدر تلم السماوات من تاني. إحنا برضو شفنا دي، يعني شفنا إزاي إن في قبضة ماسكة كل الكون بحاله، بحيث إن لو ابتدت تتراخى قوة التمدد هتبتدي تنفرد قبضة الجاذبية وتلم الكون كله تاني. وبدون هذه القبضة كان أي حاجة هتنحل عنها عرى الجاذبية كانت هتفقد في الكون والتهمة خلاص. ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده. يقول إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا. طبعا ما هو من غير قبضته كان كله هيزول، كان هينتشر الانتشار المهول بعد الانفجار ده، وكله يتمدد ويبتعد عن بعضه، وبعدين تنحل عنه عرى الجاذبية، وبعدين يفقد كله في الفضاء ويزول، لولا إن في حاجة مسك بترجع تلم ده كله، تلم زي ما الصياد يلم بشبكته ويروح لامم الشبكة ثاني بعد ما رماها وفرشها على البحر كله، يرجع يلم تاني. ففي قبضة، في إيد مسك. وبعدين الآية صريحة، ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إشارة على إن المسألة منتظرة إذن، وبعدين هتقع السماء على الأرض. وقلنا في حلقة إن يوم القيامة موصوف بأوصاف يفهم منها إن العمارة الكونية كلها هتتطربق، مش بس حكاية الشمس تنطفي زي ما بعض الفلكيين يقولوا بفضل الله 5000 مليون سنة. ده كلام فارغ، لأن هي من كلام في القرآن عن قرب الساعة، يعني معناها اليوم القيامة ما هياش حكاية انطفاء شمس، ده السماوات كلها هتتطربق على بعضها. وقلنا إن ممكن ما الأوصاف اللي وردت عن الساعة تنطبق على فكرة انهيار عمارة السماء كلها، لأن لما تبتدي كل العمارة دي تنهار، فمجرد اقتراب أجرام سماوية كبيرة جاذبيتها قوية من الأرض هتخلع جو الأرض، السماء هتكشف بالمرة، وكذلك تندلق كل البحار وتتفجر قيعان البحار وتخرج الأرض أثقالها وزلازل، كل ده ممكن يحصل. لكن قلنا ما فيش داعي أبدا إن احنا نحاول نفهم يوم القيامة فلكيا، لأن ممكن ربنا سبحانه وتعالى اللي هو بنى السماء ممكن يهدها من غير أسباب في الكتب الفلك بتاعتنا. مشيئة ربنا ممكن تبقى مسببة وبأسباب نفهمها، وممكن تبقى مشيئة من غير أسباب نفهمها. زي ما أراد بالأمر إن النار تبقى برد وسلام على إبراهيم، فدي مسألة ما نقدرش نفهمها خالص بأسبابنا إحنا، ما نقدرش نفهم إزاي تبقى النار بالكلمة تتحول إلى برد وسلام على إبراهيم. فإذا أفعال ربنا سبحانه وتعالى ممكن تبقى أفعال مفهومة ومسببة نفهمها إحنا بعالم الأسباب بتاعنا وبالعقل بتاعنا، وممكن تبقى مشيئته خارقة للأسباب وفوق إدراكنا. وقلنا برضو إن ده
في يوم القيامة يبقى فهم أحسن ليوم القيامة، لأن يوم القيامة مصحوب بظواهر فوقية ما نقدرش أبدا نوصفها، زي حكاية العرش الإلهي يحمله 8، كل دي ما نعرفش ما هو العرش وما هم حملة العرش ومن هم حملة العرش، دي حاجات فوق إدراكنا بالمرة. وقلنا فعلا إن أحسن شيء مش إن احنا نحاول نفهم يوم القيامة فلكيا، لا، إن احنا نحاول نحسب حسابه ونحسب نحسب حساب هذا اللقاء ونستعد له، بأن الإنسان يكون على مستوى الطاعة ومستوى القرب من ربه، ويتأهب بالعمل الصالح، ويعمل أكبر قدر من الخير لنفسه وللآخرين. هو ده أحسن من إن احنا نحاول نعصر دماغنا عشان نعرف إيه اللي هيحصل فلكيا يوم القيامة، لأن دي حاجة مش هتفيد، إنما اللي هيفيد إن احنا نستعد لهذا اليوم. فنرجو أن نبدأ جميعا بالاستعداد